رجعنا يا تلاميذ la conjugaison. Donc maintenant on va étudier la leçon de conjugaison. Donc, la conjugaison tout le présent de subjonctif. Là le subjonctif présent. Le subjonctif هذا الولاد نسميوه نقولوا عليه un mode. C'est un mode. Un mode. Donc هنا كيفاه نصرفوا le présent de subjonctif. كيفاه نصرفوا le présent de subjonctif الولاد؟ حنا عندنا une seule terminaison pour les trois groupes de verbes. حنا عندنا les verbes du premier groupe, les verbes de deuxième groupe, وعندنا les verbes de troisième groupe. شوفوا معايا هنا. حنا terminaison هي e, es, e, ions, iez, ent. يعني نقدر نحفظه بالطريقة هذه. شوفوا هنا EES, ENT كيما le présent de l'indicatif و IONS, IEZ كيما l'imparfait. Donc نحفظها هكا EES, EONS, IEZ, ENT. هادو les trois groupes de verbes يعني les verbes du premier groupe, du deuxième groupe ou du troisième groupe هذه هي la terminaison تاعهم. كاينه حاجه برك تخص deuxième groupe يعني امر صغير نضيفوه. pour les verbes du deuxième groupe نزيد I2S برك قبل ما نصرف. d'accord. نعطيكم مثال مثلا le verbe نهزو finir. c'est un très simple verbe. donc le verbe finir هنا كي نجي نصرفو مع في le subjonctif présent راح bien sûr نحي نحي IR l'infinitif ونحط واش يبقى يرجع لي que je finisse, que tu finisses, ES, qui lequel finisse E, que nous finissions, que vous finissiez, qui lequel finisse انت. والسبجونكتيف هذا الولاد ديما يسبقوا كو، ديما نلقاو قبلو كو، ديما نلقاو كو كيما شفناها قبيله في كي خدمنا لي فيرب دو سونتيمون. دونك كو ديما نلقاو كو قبل ما نصرفوا لو فيرب نتاعي في سبجونكتيف بريزون ولا في لو بريزون دو سبجونكتيف. لي فيرب دو بروميير جروب ساهل. مثلا هنا عندنا لو verbe parler par exemple. je راح نقول que je parle E, que tu parles ES نحي le ER bien sûr, que tu parles ES, qu'il ou qu'elle parle E, que nous parlions, que vous parliez, qu'il ou qu'elle parle. troisième groupe الولاد حتى هما نفس la terminaison هذه. قلنا I2S نضيفها غير le deuxième groupe. troisième groupe par exemple le verbe partir. verbe partir. que je احنا قلنا نديرو que je parte يعني نحي IR ندير E, que tu partes ES, qu'il ou qu'elle parte E لأنه il ou elle عندهم la même terminaison, que nous partions, que vous partiez, qu'il ou qu'elle parte ENT. خلاص. donc خدمنا les trois groupes de verbes. نروحو دركا للدرس تاع لورتوغراف. معناها في لو سبجونكتيف بريزون الولاد لازم تحفظوا هاد لا تيرمينيزون باه تخدموا لو سبجونكتيف تاعكم صحيح. لانه الجمله باردون السؤال يعني لا كيسيون كيف راح تجيني في الامتحان ولا في الفرض ولا في البيان ان شاء الله يقدر يقول لي يعطيني دو فراز ولا une phrase mais les verbes le verbe entre parenthèses au subjonctif présent. هذه وحده. يقدر يعطيني لو فيرب مصرف سبجونكتيف يقول لي à quel temps يكونجوغي لو فيرب souligné. ويقدر ثاني ما يمدليش بكل لو طون اللي راح نصرف فيه يقول لي مي لو فيرب entre parenthèses au temps qui convient. au temps qui convient هذه دوك نرجعوا لها ونفهمكم فيها. اذا الحاله الاولى اذا مدلي السؤال قال لي مي لي فيرب اونتر بارونتيز او سبجونكتيف بريزون هي سهله راني نحفظ هذه نطبق. اذا فيرب دو بروميي جروب نطبق عليه هذه، اذا دوزيام جروب نطبق عليه ثاني هذه ونزيد اي دو اس. تروازيام جروب كيف كيف يعني نفس لا ميم تيرمينيزون. سينون اون ا دي فيرب كاين افعال تروازيام جروب
qui changent de radical اللي هما الدرس هذا تاع l'orthographe. يعني les verbes واش معناها كي شونج دو راديكال؟ معناها هما افعال كي نجي نصرفهم بيان سور تروازيام جروب كي نجي نصرفهم في لو سوبجونكتيف بريزون يتغيروا خلاص لو راديكال هذاك يتغير. هي صح لا تيرمينيزون هذه اني نكون حافظها هذه بصح لو راديكال يتغير. كيفاش؟ انا مثلا كي يزينا لو فيرب بارتير هنا بارتير ما سي ان فيرب ريغولي يعني ما يتغيرش لو راديكال تاعو نصرفو عادي نحيلو اي ار ونقول كو جو بارت او. راني نطبق في القاعده هذه que tu partes ES, qu'il ou qu'elle parte E, que nous partions, que vous partiez, qu'il ou qu'elle parte ENT. D'accord. C'est un verbe de premier et troisième groupe. Mais il n'a aucun problème. C'est un verbe régulier. Mais il y a des verbes du troisième groupe qui changent. كاين افعال ينتميو للتروازيام جروب يتغير لو راديكال تاعهم. راح تقولوا لي كيفاه. نهزو مثال لو فيرب بوفوار. شوفوا انا نعطيكم غير لو راديكال وانتوما لا تيرمينيزون تقعد نفسها تقعد هذه. مثلا انا كي نقول لك لو فيرب بوفوار لو سوبجونكتيف تاعو ولا لو راديكال تاعو في السوبجونكتيف هو بويس. يرجع هكا داكوغ بويس. شوفوا كيف يتغير. من بعد انت كي تجي تصرف راح تطبق عليه القاعده عادي. مع جو ندير الاو مع تو بويس او اس. دونك نزيد نكمل لكم مع تو باش تفهموا بويس او اس ونكمل qui lequel puisse eux que nous puissions que vous puissiez qui lequel puisse. d'accord. نروحوا مثلا لو فيرب aller. aller ثاني يتغير. هاو لو راديكال تاعو راني نعطيكم غير لو راديكال كيما هنا. هاو بويس دوز اس. هذا لو راديكال تاع aller في subjonctif présent. عندنا مثلا لو فيرب savoir. savoir هاو كيفاه يرجع لو راديكال تاعو sache. وانا نكمل اذا عطاه لي قال لي صرفوا مع il مثلا في جمله قال لي il لو فيرب savoir que اكسترا. هنا راح ندير او عطاني جو ندير او عطاني نو ندير اي او ان اس اكسترا. المهم نتوما اللي لازم تعرفوه هذا لو راديكال هذا. داكوغ. لانه كي نعرف لو راديكال هذا سي بون. كي نعرف لو شونجمون تاع لو راديكال هذا صاي تما الباقي سهل راني نكون حافظ لا تيرمينيزون تاع السوبجونكتيف. دونك هذا قلنا دي فيرب تروازيام كي شونج دو راديكال. دونك عندنا مثلا بوفوار aller savoir. عندنا مثلا connaître. connaître يرجع connaisse. connaisse. وانتوما تكملوا. شوفوا انا ديما نعطيه لكم مع جو وانتوما كملوا الباقي. داكوغ. connaisse eux. عندنا باغ اكزومبل prendre يرجع prenne. نتوما تكملوا مع باقي الضمائر لانه قلنا الرسمي في هذا يعني المهم هو هذا. عندنا ثاني لو فيرب vouloir par exemple. vouloir يرجع veuille. شوفوا il change complètement de radical. veuille que je veuille. عندنا لو فيرب faire par exemple. le verbe faire يرجع fasse. fasse que je fasse etc. que tu fasses qu'il ou qu'elle fasse etc. عندنا لو فيرب ولا لي فيرب الاكثر اهميه. عندنا لو فيرب être et avoir. les auxiliaires هذو. شوفوا être كيفاه نصرفوه في subjonctif لانه حتى هما sont des verbes de troisième groupe. être que je sois que tu sois que qu'il ou qu'elle soit que nous soyons que vous soyez qu'il ou qu'elle soit ENT. avoir عندنا que j'ai que tu es qu'il ou qu'elle est que nous ayons que vous ayez qu'il ou qu'elle est ENT. هذو ثاني في زوج الأولاد لازم يتحفظوا مليح لأنهم لي فيرب ou les auxiliaires ولا الأفعال المساعدة être et avoir. d'accord. donc ça c'est pour les auxiliaires. نروحوا دركا وقتاش نصرف لو سوبجونكتيف. نرجعوا للدرس تاع لا غرامير. شوفوا معايا مليح.
هنا الولاد شتو كيكون نرجعوا لا كومبليتيف كيكون عندي لو فيرب دوبينيون هنا ان فيرب دوبينيون مد به رايي قلنا كروار تروفي هاو عندي هنا بونسي فوار اكسيتيرا هنا لو فيرب الثاني يعني تاع لا بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف هنا ما نصرفوش في السوبجونكتيف نصرفو في الانديكاتيف والاحسن نديرو لو بريزون ساهل كيما هنا صرفنا سي لو فيرب اتر او بريزون وقتها نصرف لو سوبجونكتيف دركا لو سوبجونكتيف اللي كنا نهضروا عليه دركا عندنا هنا كيكون عندي هنا لو فيرب فولوار الاولى سي ان فيرب دو فولونتي قلنا لو فيرب فولوار هنا لو فيرب فولوار راهو في لا بروبوزيسيون برينسيبال شتو الفعل تاع الجمله الثانيه تاع لا سوبوردوني كومبليتيف اللي هو هنا عندي لو سي لو فيرب ريوسير ريوسير هو اصله لو باردون ريوسيس هو اصله لو فيرب ريوسير هاو الاصل تاعو سي ان فيرب دو بروميير باردون دو دوزيام جروب داكور هنا لازم عليا نصرف السوبجونكتيف معناها على بها قبيله قلت لكم السؤال تاع مي لو فيرب اوتون تاع سوبجونكتيف مي لو فيرب انتر بارونتيز اوتون كي كونفيان يعني في الوقت ضعه في الوقت المناسب كيفاش راح نعرفوا انا هذا الوقت المناسب هو ما قال لي لا ني بريزون ني فوتور ني سوبجونكتيف نعرفوه من خلال هذا انا نروح نقسم مادام عطاني هنايا في لا بروبوزيسيون برينسيبال فيرب فولوار نفهم باللي لو فيرب هذا راح يتصرف في سوبجونكتيف بريزون كيما هنا صرفنا لو فيرب ريوسير سي ان فيرب دوزيام جروب صرفناه مع تو درنا له اي دو اس اللي قلت لكم عليها اس اللي هي لا تيرمينيزون تاع سوبجونكتيف مع تو نمروا ثاني وقتاش نصرف سوبجونكتيف يقدر يعطيني هكا شوفوا معايا il faut عطاني il faut que tu وعطاني لو فيرب ريوسير انتر parenthèse هنا نفهم ديريكتومون بلي راح مادام قال لي اوتون كي كونفيان نفهم بلي راح نصرفو في السوبجونكتيف بريزون علاش لانه عندي هنا فو لو فيرب فالوار يجب شتو كي تلقاو هذه يجب الفو افهموا بلي لو فيرب هذا الثاني الفعل تاع الجمله الثانيه هذه بروبوزيسيون سوبوردوني او يتصرف في السوبجونكتيف بريزون ثاني كيكون ان فيرب دو سنتيمون كيما هنا قلنا سي لو فيرب كراندر لو فيرب كراندر اخاف من ان لا تنجح دونك هنا عندي ان فيرب دو سنتيمون معناها لو فيرب هذا يتصرف سوبجونكتيف بريزون اذا عطاه لي مش مصرف وقال لي كونجوغ لو فيرب انتر بارونتيز اوتون كي كونفيان نصرفوه في سوبجونكتيف بريزون خلاص هذه هنا راهي عندي ان فيرب دو عندي هنايا ان فيرب دو باردون دوبينيون ان فيرب دوبينيون معناها هنا اوتوماتيكمون راح يتصرف في الانديكاتيف هنا ثاني الانديكاتيف باسكو سي ان فيرب دوبينيون هنا ثاني دونك هنا هذو في زوج ما يهموني مش ما يهمونيش لازم تعرفوهم باللي هنا كيكون عندي ان فيرب دوبينيون معناها لو دوزيام فيرب راهو يتصرف في الانديكاتيف هنا سي الانديكاتيف هنا ثاني سي الانديكاتيف خلاص ندير لكم نعدل لكم الورقه باش ديروا كابتور باش يسهل عليكم الحفظ سي بون نروحو دركا الولاد لا دوزيام سيكونس الوحده الثانيه وبيان سور تبقى لنا لا برودكسيون ايكريت يعني ما نسيتكمش لا برودكسيون ايكريت يعني كومون دوني ان بوين دو في تاع لا سيكونس 1 وريديجي لي زارغومون تاع لا سيكونس 2 درك نخدموا لي برودكسيون مع بعضهم يعني هنا نخدموا غير لي بوين دو لونغ من بعد نخدم لكم لي برودكسيون ايكريت Donc la séquence numéro 2, l'intitulé taha gloire à nos ancêtres. Gloire à nos ancêtres. Ou la quinte bienvenue à notre région, là dans notre région. Ou thania gloire à nos ancêtres. Le mot gloire à l'oulad, j'aime le verbe glorifier. Glorifier, yani temjid, ou là en français on dit rendre hommage. Les ancêtres, ça veut dire les martyrs. Les martyrs, etc. Les mujahidين, etc. نروحوا الأول درس تاع
اللي في لا سيكونس 2 اللي هو لي كونيكتور d'énumération. Les connecteurs d'énumération. Les connecteurs d'énumération الولاد هم الكلمات اللي تنظم لي النص. الكلمات اللي ننظم بها لي زارغومون تاعي. حنا في لو تكست ارغومونطاتيف قلنا عندنا introduction اللي فيها واش فيها الانترودكسيون فيها لو تام بلس لو بوين دو فيو. من بعد عندنا لا دوزيام بارتي اللي فيها لي زارغومون فيها لي زارغومون. لي زارغومون هادو باه يتنظموا الولاد ما نقدرش نمد لاغومون هكذاك نمدو اربيتريرمون نو لازمني كلمات ديمو كلمات ننظم بها لي زارغومون. مثلا باش نمد لو بروميير ارغومون نستخدم دابور معناها اولا. نقدر نستخدم ثاني في الدوزيام ارغومون مثلا انسويت. نقدر في الرابع لو كاتريام ارغومون يعني الحجه الرابعه نستخدم بوي. الحجه الاخيره نستخدم اونفان. وما همش غير هادو قلنا باش ننظم بهم لي زارغومون سميناهم لي كونيكتور دينوميراسيون. دابور نقدر نبدلها مثلا بالاكسبرسيون بور كومونسي. نقدرش اذا كان نسيت دابور نقدر نبدلها بور كومونسي. نقدر نبدلها برومييرمون. نقدر نبدلها ثاني بدون بار. نروحو لو دوزيام ارغومون. نقدر ندير ensuite نقدر ثاني ندير دوزيامومون. نقدر ندير دوطخ بار. معناها اذا درت هنا في الاول درت برومييرمون في الثاني ندير دوزيامون. اذا كان درت في الاول دون بار في الثاني ندير دوطخ بار. نقدر ثاني نستخدم دونك قلنا دوزيامون دوطخ بار. نقدر نستخدم ثاني هنا باسكو هنا يقدر يقول لي ديري 3 زارغومون ولا 4 ارغومون. نقدر نستخدم ثاني باغ ايور. الاخير نقدر نستخدم اونفان ولا فينالمون. داكوغ. دونك هادو كامل نسميوهم لي كونيكتور دينوميراسيون. وين نخدم بهم واش نخدم بهم لي زارغومون كي نمد الحجج نحب ننظمهم نستخدم لي كونيكتور. داكوغ. ويقدر يقول لي غولاف دو تكست دي كونيكتور دو نوميراسيون او لا لارغومون بلس لو كونيكتور. نجبد واحد من هادو يعني كل ارغومون راهو عنده لو كونيكتور تاعو. هذا بور لو بروميير ارغومون هذا دوزيام هذا تروازيام هذا كاتريام. معناها هاد الكلمات راه ماهمش هما لي زارغومون هادو راهم لي كونيكتور برك. من بعد الجمله اللي بعدهم هذيك هي لارغومون. داكوغ. دونك يعني في كل ارغومون عندنا كونيكتور بلس ارغومون. نروحوا للدرس تاع لا غرامير. لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف وكاين اللي خدموها في لا سيكونس 1 يعني على حسب كيف خدموا لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف. حنا نركزوا على لو مو هذا. نعطيكم جمله سهله باش تفهموا. نقدر نقول باغ اكزومبل Tipaza est une ville qui mérite d'être visitée. شوفوا معايا مليح هنا. Tipaza est une ville qui mérite d'être visitée. هنا عندي لو مو هذا كي. حنا قبيله في الكومبليتيف خدمنا بكو. هنا عندي كي. Tipaza est une ville qui mérite d'être visitée. كي هذه الولاد تعود على تيبازا. هاي تعوض لي تيبازا لانه كي نقول Tipaza est une ville Tipaza mérite d'être visitée. هنايا عندي une répétition عندي تكرار. داكوغ. تبعوا معايا مليح quand je dis Tipaza est une ville نقطة Tipaza mérite d'être visitée. لو مو ريبيتي هنا الكلمه اللي تعاودت هي Tipaza. نحيت Tipaza الكلمه الثانيه pour éviter la répétition باش نتفادى التكرار وحطيت كي هذا الولاد نسميوها pronom relatif
relatif. قبيله سمينا que هذه conjonction de subordination. ناكي سميناها pronom relatif. هنا الولاد كي هذه نفس الشيء كيما خدمنا قبيله في الكومبليتيف. هذه تي بازا ايت اون فيل نسميها بروبوزيسيون برينسيبال بي بي بروبوزيسيون برينسيبال. وكي ميريت داتر فيزيتي نسميوها واش نسميوها بروبوزيسيون اللي هي بي بروبوزيسيون subordonnée relative لانه فيها لو برونون relatif هذا كي. d'accord. Comme vous dites en arabe, التي ولا الذي. d'accord. تيبازا هي المدينة التي يعني comment vous dites en arabe التي. d'accord. تيبازا est une ville qui mérite d'être visitée. donc قلنا من كي حتى نهاية الجملة نسميها proposition subordonnée relative. والاولى هذه اللي ما فيهاش الاداه كي نسميها بروبوزيسيون برينسيبال بي رجعوا قبيله كيفاه تكتب برينسيبال. والواه نخدم بالكي هذه الواه نستخدم بلا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف pour éviter la répétition. لو برونون ريلاتيف ما عندناش غير كي. نقدر نلقى ثاني كو، نقدر نلقى دون، نقدر نلقى او والولاد لازم تكون فيها هذه او. نقدر نلقى ثاني عندنا كي دونك كو دون او. وعندنا دونك سي سا. هادو لي برونون ريلاتيف لي بلو فريكون. يعني اوكي خلينا نضيفها لكم هنا ما كاينه في ليكزامبل. هادو يعني دي برونون ريلاتيف لي بلو فريكون يعني الاكثر تداولا اللي نلقاوهم بكثره. نعطيكم مثال مثلا على كو. تبعوا معايا. le livre que j'ai lu est très intéressant. هنا عندي le livre وهنا عندي que j'ai lu هنا برك حتى لهنا. هذه que j'ai lu هذه برك que j'ai lu. هذه نسميها proposition subordonnée relative. علاش؟ هاي فيها هذا الكو. الكتاب الذي قرأته هو جد مهم. سي سا سكو فو دير cette phrase. d'accord. donc هنا كي نلقى كو هنا الاولاد لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف هذه نقدر نلقاها الثانيه كيما هنا elle s'est placée la deuxième. يعني جات هذه الاولى من بعد جات هذه الثانيه يعني برينسيبال ومن بعد جات الثانيه ريلاتيف. تقدر تجي في الوسط كيما هنا جات في الوسط. داكوغ. لانه اي تري انتريسون هذه تابعه لهذه الاولى. دونك هنا جات في الوسط وتقدر تجي في النهايه. داكوغ. دونك نتوما المهم تحفظوا هاد لي برونون ريلاتيف اللي بيهم نقدر نتعرف على لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف. بالنسبه للسؤال كيفاه يجي في هذا الدرس يقدر يقول لي ريليف دو تكست اون بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف ولا يقول لي سوليني كيما قلنا قبيله في الكومبليتيف. سوليني لا بروبوزيسيون سوبوردوني عندك سا ناتور. كيفاش نعرف لا ناتور تاعها؟ نعرفها بهذو. كيفاش نعرفها بلي ريلاتيف؟ بهذو. وكاينه حاجه هنا كو الاولاد كو تقولوا لي مدام كيفاش نفرقوا بينها وبين الكومبليتيف؟ كي قبيله قلت لنا بلي الكومبليتيف فيها الكو. راح نقول لكم بلي في الريلاتيف وقتها كي نقول عليها ريلاتيف وقتها نقول عليها ريلاتيف كي يكون قبل الكو هذا اسم ان نون. داكوغ. ما يكونش فعل لانه قبيله قلنا قبل الكو نلقاو فعل. يا اخي قلنا كاين فيرب دوبينيون دو سونتيمون اكسيتيرا. دونك هنا كي نلقى قبل الكو اسم كيما هنا لو ليفر سي ان نون معناها راهي ريلاتيف. والاشكال راه يقع هنا في الكو برك لانه الاخرين عادي غير كي نلقى الكو. هذا الاولاد الاسم اللي يجي قبل برونو ريلاتيف مثلا قبل الكو هذا تاع ريلاتيف ولا قبل الكي هذه كيما هنا اون فيل نسميوه اونتيسيدون. خلاص.
دونك هذا بالنسبه للدرس تاع لا غرامير، نتمنى تكونوا فهمتوه. بالنسبه لهذو لي برونو ريلاتيف او عندنا اخرين بصح هذو الاكثر تداولا، هذو هما نستخدموهم بكثره. عندنا مثلا اوكال، عندنا ثاني اوكال، عندنا دوكال، وعندنا لوكال. فهمتوا؟ هذو نقدر نلقاهم مثلا نلقاه فيمينا مثلا اوكال دوبل ال او، نلقاه فيمينا بلوريال دوبل ال او اس، نلقاه ماسكولين بلوريال اوكال ب ا يو اكس وهنايا الاس. نقدر هذو ثاني نلقاهم دو لاكال، دوكال او بلوريال ماسكولين بلوريال، دو لاكال فيمينا دو ليكال فيمينا بلوريال. كيف هذا لوكال ليكال لاكال يعني نلقاه مصا سي سا. دونك انا نحفظ هذو وهذو نقدر نلقاهم، يعني لازم تتعرفوا عليهم. بصح الاكثر لي بلو فريكون سي سا، الاكثر تداولا هما هذو كو كي دون اي او. راح نعدل لكم ورقه باه ديروا كابتور سي vous voulez bien sûr. J'espère que c'est bon. نمروا درك الولاد الدرس تاع la conjugaison, le présent de l'indicatif. Le présent de l'indicatif سهل الولاد. Vous avez déjà vu ça dès le primaire. Donc le présent de l'indicatif, valeur، واش معناها valeur et morphologie. فالور هنا نقدر نقول عليها غال، يعني الادوار الاستخدامات نتاعو ولا الادوار وقتها نخدم لو بريزون. مورفولوجي سي لا فورم، سي لا فورم، يعني كيفاه نصرفوا. حنا لي فالور لازم تعرفوا عليهم، مام يعني ما كوش راح يعني تستخدموهم بزاف، بصح لازم وقتها نستعمل لو بريزون دو لانديكاتيف. حنا هنا لو بريزون دو لانديكاتيف الوحده هذه يهمني يعني الاستخدام تاعو راح يكون بريزون دو ناراسيون، يعني نستخدمه باش نحكي به الاحداث التاريخيه. داكور، نسميه بريزون دو ناراسيون. عندنا بريزون دو فيريتي جينيرال، مد بحقيقه علميه، بريزون دينونسياسيون، بريزون دوراتيف. داكور، بريزون دابيتود تاع العاده كل نهار، يعني مثلا جو دي شاك جور جو مو بروس لي دون، هنا يعني فيه اعاده. انا اللي يهمني هو هذا بريزون دو ناراسيون، يعني في الوحده هذه لا سيكونس هذه تاع غلواغ نو زونسيتر يهمني، ولا هنا الاستخدام تاع لو بريزون راح يكون في لا ناراسيون. داكور، راح يكون في لا ناراسيون، يعني جو في ناري يعني راح نحكي، والواه نحكي هنا راح تقولي الاحداث التاريخيه في الباسي، نستخدم لو بريزون بور روندر فيفر لي زيفينمون، يعني نرجعهم اكثر، نرجع ليهم الحياه وكانهم صراو في الحاضر. سي بور سا اون يوتيليز لو بريزون دو لانديكاتيف quand je fais la narration, c'est ça le but. هنا مورفولوجي كيفاه يعني معناها لا فورم، كيفاه نصرف. bien sûr les verbes du premier groupe c'est très facile، نحي لهم er، j'enlève er، j'ajoute es, ons, ez, ent. les verbes du deuxième groupe j'efface ir لانه ir هي l'infinitif، j'ajoute is, it, i double s o n s, i double s e z, i double s e n t. troisième groupe كاين دي فيرب نطبق عليهم القاعده هذه، نحي لانفينيتيف. كي نقول لانفينيتيف تاع troisième يعني كاين دي فيرب يكملوا ب er، كاين دي فيرب يكملوا ب re، كاين دي فيرب يكملوا ب oer. هذا هما لي 3 infinitifs تاع لي فيرب دو troisième groupe. كاين دركا نروحوا للتصريف، كاين افعال نطبق عليهم القاعده هذه، نحي لانفينيتيف ندير اس دي او ان اس او زد او ان تي. كاين افعال نطبق عليهم هذه اس تي او ان اس او زد او ان تي. كاين افعال نطبق عليهم اكس تي او ان اس او زد او ان تي. نعطيكم مثال على كل وحده. اذا كان رحنا للاولى هذه لا ترميزون الاولى تاع اس دي، نهزو مثلا لو فيرب بروندر راح نطبق عليه هذه تاع اس دي، يعني جو برون، يعني نحيلو ار او.
je prends DS, pardon, S, tu prends S, il ou elle prend D, nous prenons, vous prenez, il ou elle prennent, on double الآن. نروحوا لهذه تاع SST. SST. نروحوا مثلا le verbe sortir. Je sors, S, tu sors, S, il ou elle sort, T. Nous sortons, vous sortez, il ou elle avec S sortent. D'accord. نروحوا دركا لهذه تاع XX. عندنا deux verbes هذو معروفين, le verbe pouvoir ou le verbe vouloir. vouloir اللي قلنا عليه verbe de sentiment قبيله. معناها راح نحتاجو التصريف تاعو في le présent. verbe pouvoir, je peux X, tu peux X, il ou elle peut T. أنا قاعدة نطبق في القاعدة هذه. nous pouvons, شوفوا كيف يتغير le radical تاعو. vous pouvez, il ou elle peuvent, يرجع كيما الاول كيما مع جو. donc je peux, tu peux, il ou elle peut, nous pouvons, vous pouvez, il ou elle peuvent. نروحو دركا vouloir. vouloir, je veux X, tu veux X, il ou elle veut T, nous voulons, vous voulez, il ou elle avec S veulent. هادو يتحفظوا كيما هكا. وعندنا ثاني هادو مادامهم دي فيرب دو troisième groupe معناها ils changent de كاين دي فيرب qui changent de radical. d'accord. même في le présent كاين دي فيرب دو troisième groupe qui changent de radical. تقدروا ديروا كابتور الاولاد باش يسهل عليكم الحفظ. c'est bon. donc هنا نكونوا كملنا les points de langue. les points de langue تاع la séquence 1 et 2. نروحوا les productions écrites في الفيديو الموالي. أنا راح نحطه درك.